بعد الفروغ من استعمال الونش، هناك خطوات مهمة يجب مراعاتها. اضبط الريموت على وضع الإيقاف، واترك مسافة متر من الكابل. ثبت الخطاف في مكانه الموجود على الحامل. امسك حامل الخطاف من المقبض وشغل مفتاح التحكم بشكل متقطع. ثبت حامل الخطاف في فتحة الونش. قم بلف الكابل من جديد بحيث تكون فيه مقاومة بسيطة. افصل سلك الريموت وثبت غطاء منع دخول الغبار. ثبت غطاء الونش. تعليمات وتنبيهات يجب مراعاتها عند استخدام الونش. خروج القليل من الدخان من الموتور عند استخدامه لأول مرة يعد أمراً طبيعياً. في حال تشابك الكابل، اسحبه إلى الخارج بواسطة الخطاف، ثم أعد لفه بشكل صحيح. احرص على تناول قفازات سميكة عند تناول الكابل. عند سحب سيارتك بواسطة الونش، تجنب زيادة الحمل على الكابل. تجنب استعمال كيابل مشوهة أو مهترئة. تذكر أن الونش الكهربائي مهم جداً لحالات القطر، فمن الضروري التأكد من استمرارية صلاحيته والمحافظة عليه في حالة جيدة.